الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الرجل أن الفئران تلعب في بيته مع زوجته على توترات مستمرة مع بعضهم لبعض لا تنتهي والله أعلم. إذا رأت البنت العزباء أن الفئران تلعب أمامها على من يريد أن يوقع بها ويلعب بمشاعرها في الحياة والله أعلى وأعلم. الفأر في غرفة النوم في المنام يشير على وجود مشاكل في العلاقة الزوجية أو مشاكل داخل هذه الأسرة والله أعلم. الفأر في المطبخ في المنام يشير على مشاكل مالية أو فقدان ثروة وأموال ورزق والله أعلم. الفأر في الحديقة يشير على وجود مشاكل خارجية أو أعداء يحاولون التسبب في ضرر للرأي والله أعلم. الفأر الأبيض في المنام في أغلب الأحيان علامة على الشفاء والله أعلم، وعلامة على الحياة العاطفية الجديدة والبراءة والقلب النقي والله أعلى وأعلم. الفأر الأبيض في المنزل في المنام علامة على شفاء مريض أو مصيبة ما عاطفية والله أعلى وأعلم، ويشير على علاقة عاطفية جديدة أو تجديد في العلاقة الحالية والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. وقد يشير على التكيف مع الظروف الجديدة والتحديات التي يواجه الإنسان بها حياته والله أعلم. إذا كان الفأر يلعب في المنزل علامة على كثرة الرزق والبركة في هذا المنزل. الفأر في المنام علامة على أحاسيس الحالم بالخوف أو العجز أمام مواقف معينة والله أعلم. الفأر علامة على تجسيد مخاوف داخلية يجب على صاحب الرؤية التغلب فيها والله أعلم. إذا كان الفأر في مكان غير مألوف والله أعلى وأعلم علامة على التخريب، يرمز على تحذير من وجود سحر أو تأثيرات سلبية حوله والله أعلم. الفأر الرمادي علامة على شخص يسبب مشاكل في حياة الرأي أو يثير القلق والتوتر والله أعلم، وعلامة أيضا على صعوبات مالية وصحية، وقد يرمز على وجود صعوبات مالية وتحديات في حياة الإنسان والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. الفأر علامة على خطر أو مشكلة قديمة، إذا كان الفأر يرقد أو يختبئ والله أعلم. وفي بعض الأحيان يمثل الفأر شخصا خبيثا أو عدوا يتربص بالرأي والله أعلم. الفأر علامة على حاجة الرأي إلى التفكير في أمور حياته أو اتخاذ قرارات في الحياة. الفأر الكبير علامة على عدو قوي أو شخصية مؤثرة في حياة الرأي والله أعلم. الفأر علامة على زيادة قوة الرأي ويعبر على وجود مشاكل أو توترات داخل الأسرة والله أعلم. الفأر البني علامة على الدفء والسعادة، وعلامة أيضا على أجواء مريحة في الحياة الواقعية والله أعلم. الفأر يرمز على استعداد الذكريات الجميلة مع الأصدقاء والأقارب والله أعلم، وعلامة على زيادة غير متوقعة من شخص عزيز والله أعلم. وفي بعض الأحيان يرمز الفأر البني على التقدم الوظيفي والحصول على فرصة جديدة والله أعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري.